اون سوشيال مع حسام جميل دلوقتي على 93.7 اون سبورت اف ام، صوت الرياضة في مصر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مساء الخير واهلا ومرحبا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم اون سوشيال على اون سبورت اف ام. معاكم حسام جميل، وعندنا احداث مشتعلة النهاردة على السوشيال ميديا وفي الترند، وكلام كتير على وسائل التواصل الاجتماعي، واكيد الناس النهاردة ليها اراء كتير. معانا مستنيين ارائكم على الفان بيج بتاعتنا اون سبورت اف ام، وحساباتنا على تويتر وانستجرام وتيك توك. وسؤال حلقتنا النهاردة: رأيك في اداء النادي الاهلي امام شباب بلوزداد، وتوقعاتك لمباراة الزمالك غدا في الكونفدرالية. ده سؤالنا النهاردة. كان النادي الاهلي عنده مباراة، وهو اسبوع اهلاوي كان فيه ماتشين. الماتش الاول مواجهة يانج افريكانز، والاهلي اتعادل 1-1 بعد ما كان متقدم في الدقيقة 89 عن طريق بيرسي تاو، وتعادل فريق يانج افريكانز في الدقيقة 92. اما النهاردة الاهلي تعادل 0-0. في حالة الفوز دايما الناس بتتغاضى عن مشاكل كتير ممكن تبقى موجودة في الفريق، بتبقى متضايقة من حاجات كتير فبتسكت، بتقول ما هي المركب ماشية وبنكسب. لكن في حالة الخسارة او الاداء اللي ما يشجعكش ان انت تقول ان الاداء ده كويس، الناس بتتكلم. وفي حاجتين بيتقالوا: في ناس شايفة انه التغيرات الادارية اللي حصلت في اول الموسم في النادي الاهلي، كولر كمان جزء من الموضوع. الناس شايفة ان الاهلي ما ضمش مهاجم، فده مأثر لغاية دلوقتي على الفريق. والمكسب طبعا بيروح لكل الناس اللي احنا بنتكلم عليها. اما الخسارة المدير الفني والادارة بيتحملوا جزء كبير منها، مش اللعيبة. لكن لو هتبص على مباراة يانج افريكانز، وهتبص على مباراة النهاردة شباب بلوزداد، هتلاقي ان جزء كبير اللعيبة برضو ليها فيه. يعني النهاردة كتير جدا هجمات بتضيع قدام المرمى، فرص بتوصل. صحيح الفريق مالوش تركيبة فنية موجودة على ارض الملعب، وخلينا نكون متفقين على كده. التغييرات اللي عملها كولر في اخر 14 دقيقة اثرت على الاداء بالسلب، بل كان ممكن الاهلي يخسر. كل ده مفهوم، لكن هو مش طول الوقت نقعد نتكلم في الثلاث حاجات اللي الجمهور بقى بيتكلم فيهم. وبرضو في جماهير تقولك: ما احنا ايه الجديد، ما احنا بنعمل كده في دور المجموعات. ما هم في مثل بيقول: مش كل مرة تسلم الجرة. يعني مش كل مرة الدنيا هتمشي معاك زي ما انت عايز. ممكن الدنيا تمشي معاك النهاردة كويس، البطولة دي كويس، البطولة اللي فاتت كان في فير بلاي، ممكن البطولة الجاية ما يبقاش فيها فير بلاي. انت ورزقك وانت وحظك. لكن انت ليه تسيب مصيرك في ايد حد تاني في المجموعة؟ ما انت صحيح النهاردة الجزء الايجابي الوحيد ان الاهلي لسه متصدر، لكن انت رايح تلعب كاس العالم للاندية، ولو خرجت قدام الاتحاد هتروح تقابل شباب بلوزداد، وبعد كده رايح للسوبر. او لو كملت في كاس العالم للاندية رايح للسوبر. يعني انت عندك بطولتين رايح تلعب عليهم. مستوى التطلعات اكيد ان الاهلي يظهر بمظهر قوي ويوصل للنهائي قدام مانشستر سيتي. طب هل بالاداء اللي الناس بتشوفه هيوصل الاهلي للنهائي ويتخطى الاتحاد السعودي ويتخطى بطل امريكا الجنوبية ثم يذهب الى مانشستر سيتي؟ الموضوع مش منطقي. كمان كولر واضح انه مش راضي. يعني النهاردة يا جماعة برضو في كذا لقطة كده في الملعب لما كانت الكاميرا بتجيب كولر او في الهجمات، بتحس انه بيزعق بعنف، مش اللي هو بيوجه ويلعب واعمل وانت اتحرك في كذا وانت اعمل كذا. لا، ما حسناش بكده. واضح ان الراجل جواه طاقة سلبية بيحاول يطلعها، فدي مشكلة كبيرة. الاهلي في اخر 11 مباراة 7 تعادل، واخر 3 ماتشات تعادل، منهم ماتشين مع حرس الاهلي فيهم اهداف. يعني انت مثلا الماتشين جوه القاهرة سموحة، وكمان مباراة شباب بلوزداد النهاردة،
وماتش يانج افريكانز كان هناك وانت جبت فيه هدف. فهل النادي الاهلي ماشي بصيغة كويسة؟ لا، النادي الاهلي بعيد جدا عن المستوى. النهاردة كل العوامل اتوفرت ان انت تكسب، لكن هو الموضوع بقى موضوع مهاجم، وموضوع ان انت تخلص قدام الجون، وموضوع انه كولر بيقول اصل مفيش وقت ادرب اللعيبة. طب انت انهاء الهجمات هنقول سوء توفيق، تمام، بس مش مع كل اللعيبة. وبعدين هو مفيش يعني التركيبه بتاعت كولر اللي هو الجهاز الفني ده فيه كذا وفيه كذا وفيه كذا. الناس اللي احنا كنا بنطلعها السنه اللي فاتت، هي الناس دي موجوده فين في الجهاز الفني؟ يعني اكيد يقولوا له في كذا في كذا في مشكله. هو واضح النهارده انه كان دارس الفريق كويس، واضح انه كان دارس الفريق كويس، لكن النهارده الاهلي ما كانش في احسن حالاته، خاصه ان الشوط الثاني اللي بعد جدا جدا، وباكيتا بصراحه اداروا مع شباب بلوزداد بطريقه كويسه. نتمنى ان النادي الاهلي ان شاء الله يحسن الوضع في كاس العالم للانديه، واكيد اكيد بعد اللي بيحصل ده كله هنشوف اهلي مختلف خلال الفتره الجايه. فاصل ونرجع نتكلم عن الزمالك واللي بيحصل في نادي الزمالك، وكمان عندنا كلام عن الترند العالمي وسخونة البريمير ليج في الاسبوع ال15 وموضوع كيليان امبابي. بعد الفاصل نرجع نكمل كلامنا. انتوا لسه بتسمعوا اون سوشيال مع حسام جميل على 93.7 اوسبورت اف ام، صوت الرياضة في مصر. لسه مكملين حلقتنا معاكم، ولسه بنتكلم في الترند المحلي، وجينا لنادي الزمالك. نادي الزمالك الاسبوع ده عمل خطوة حلوة جدا وهي امبارح، وهو الاستقرار الاداري. الاستقرار الاداري ان انت تثبت مدير فني وتكمل. واضح كده ان الزمالك عايز ياخد وقته في اختيار المدير الفني القادم للنادي، وده طبعا تفكير سليم جدا جدا من ادارة نادي الزمالك، انك تلاقي سي في قوي، انك تلاقي مدرب يتماشى مع امكانياتك، انك تعرف تدور الاول على موضوع القيد، لان اي مدير فني هيجي هيقولك انا عايز لعيبه، انا عايز صفقات، انا عايز الدنيا هعرف هتمشي ازاي، احتياجات الفريق ايه. فكل ده انت لازم تقعد تحدده معاه. فان انت تأجل الخطوة، واضح من تجديد الكابتن معتمد جمال ان انت تأجله الخطوة، فدي خطوة حلوة جدا ان نادي الزمالك يعمل كده، وانه يكون يوقع مع عقد. المباراة الأخيرة قدام سوار الغيني كانت يوم الحد اللي فات، وكانت مباراة جميلة جدا وممتعة. الزمالك نزل ضاغط ماشي كويس 4-0. طبعا كان ممكن الزمالك يخلص المباراة بأكتر من كده. زيزو جاب جون، شيكابالا جاب جون عالمي وتاريخي من أهداف شيكابالا، سيف الدين الجزيري وإبراهيم نضاي للمباراة الثانية بيحرز. ايجابيات كتير جدا جدا جدا، اولها انك انت كمان متناغم مع الجمهور. يعني اول 20 دقيقة صوت الجمهور وراجج الاستاد وانت كمان ضاغط وعايز تجيب اهداف، فدي حاجة حلوة جدا. المكسب في الكورة بيبقى ليه اشخاص واشخاص كتير، محدش يقدر يقول ان الجهاز الفني بتاع الزمالك ملوش دور، لا ليه دور ودور كبير وماشي كويس جدا واستقرار، والنتيجة لده الراجل وقع عقد. الناس على السوشيال ميديا بتبقى بتحب اشخاص شايفة ان هي ليها ادوار في اختلاف. بنسمع دايما اصل يورجن كلوب جايب حد يلعب الاوت، بنسمع انه مش عارف مين منتخب بلجيكا في البطولات الكبيرة بيجيب تيري هنري عشان المهاجمين. كل دي حاجات في الكورة، والكورة طول الوقت بتتقدم وبنشوف فيها حاجات كتيرة وكبيرة جدا. شفنا مثلا الناس بتتكلم عن مدرسة الكورة بتاع او اكاديمية بنفيكا، وازاي ان النادي البرتغالي قدر يطور من المواهب وقدر يحصد منها ملايين وتبقى افضل اكاديمية في العالم. فدي صناعة الكورة. ليه بنقول الكلام ده كله؟ انت في المكسب بتقعد تقول ده عمل وده عمل وده عمل تمام، لكن في الخسارة انت بتحمل المدير الفني الموضوع، يعني كملعب او ككورة. حلو جدا ان انت يبقى عندك فريق سكاوتنج محترم وشاطر وناس شاطرة وناس ليها بصمات، لكن دورها
بقيادة المدير الفني، وان هي عاملة تناغم مع او شراكة حلوة وبتعرف المدير الفني نقط القوة وبتشاركوا الشغل، ده حلو. لكن ان احنا نقعد نشكر ونقول بص السبب، لا، هي الكورة شراكة ما بين فريق تقني، ما بين فريق طبي، ما بين فريق ريال مدريد لسه ماشي الطاقم الطبي بتاعه لانه شايف الاصابات زادت عن الحد. كل نادي وبيبقى ليه وجهة نظر. مبروك للكابتن معتمد جمال توقيع العقد، وانه الراجل في 4 مباريات 4 فوز. ده كلام جميل جدا عن الترند المحلي. الترند العالمي احتلوا البريمير ليج. اسبوع ناري، وبدأ يبقى فيه دلالات ايه يا حسام؟ لسه بدري يعني، الاسبوع ال15 واحنا فين والنهاية فين؟ لكن فوز ارسنال مش مجرد فوز، يعني مش مجرد فريق كسب وخلص مباراة، لا ده فوز مهم جدا 4-3. انه الهدوء، وان الفريق رغم الضغوط وكان ممكن يتعادل، هو صحيح فرط في الماتش في بعض اوقات المباراة لكن رجع وكسب. ودي شخصية البطل اللي عمله ارسنال في ماتش لوتون. هو شخصية البطل بالظبط، انك تقدر ترجع مهما بعدت المسافة، والفريق قد ايه بقى في شخصية في الملعب رغم اي ضغوط. فدي اللي خسرت ارسنال اخر شهرين في البريمير ليج السنة اللي فاتت، هي نقطة قوة لغاية دلوقتي. واعتقد لو ارسنال كمل كده فرص فوزه بالدوري الانجليزي كبيرة جدا. مانشستر سيتي بعيد، احنا مش مختلفين على موضوع مانشستر سيتي، وانه الفريق مش هو الفريق اللي احنا متعودين عليه. لكن امري، وانا قلت لكم هنا قبل بداية الموسم، في 2 مدربين في البريمير ليج انا مراهن عليهم، صح واحد منهم كسب الجولة دي، واحد خسر. يعني امري كسب مانشستر سيتي، وبصراحة مباراة تكتيكية عالمية للراجل. يعني الراجل في اخر 13 ماتش خسران خسارة واحدة، وكانت ضد نوتنغهام فورست. فأداء كبير جدا ومحترم. مانشستر سيتي في آخر 4 مواجهات مع تشيلسي ومع ليفربول ومع توتنهام، وخسارة من أستون فيلا، يعني مفيش فوز في آخر 4 مواجهات. فأداة استفهام كتير على مانشستر سيتي. عودة مانشستر يونايتد انه يكسب ويكسب فريق كبير زي تشيلسي، طبعا سكوت ماكتوميناي عمل مباراة تاريخية. وايفرتون كمان كسب الاسبوع ده نيوكاسل، اللي واضح انه ما مشيتش معاه زي ما هو عايز بعد اداء كبير جدا في الاسابيع اللي فاتت، سواء في الشامبيونز ليج او في الدوري الانجليزي. بعد الفاصل المسلسل الذي لا ينتهي هنتكلم عليه، موضوع كيليان امبابي اللي بدأ الناس تتكلم عليه تاني وبدأت الصحف تتكلم عليه، وكمان عندنا اخبار مهمة في صح وغلط. بعد الفاصل مستنيين ارائكم على صفحتنا على الفيسبوك وعلى رقمنا على الواتساب 012 41 5916. قولوا لنا رايكم في مباراة الاهلي النهارده ومباراة الزمالك غدا ان شاء الله. بعد الفاصل نرجع نكمل كلامنا. انتوا لسه بتسمعوا اون سوشيال مع حسام جميل على 93.7 اوسبورت FM، صوت الرياضة في مصر. لسه مكملين حلقتنا معاكم، وجينا للكلام عن الترند التاني العالمي، وهو كيليان امبابي والمسلسل ما بينه وما بين ريال مدريد وباريس سان جيرمان. الصحف الاسبوع ده والكلام اللي انتشر على السوشيال ميديا ان ريال مدريد هيتفاوض مع كيليان امبابي كالتالي: ريال مدريد هيدي فرصة لكيليان امبابي والسيدة فايزة العمري لغاية 15 يناير، وبعد كده هيشوف بقى. قال له انا جاي ريال مدريد وانا اريد وانت تريد، احنا تمام مع بعض. لغاية 15 يناير السيدة فايزة العماري وكيليان امبابي ما ردوش على ريال مدريد، خلاص ريال مدريد هيعلن ان او هيبقى كده خلاص هيفعل الخطة ب. ايه هي الخطة ب؟ ان ريال مدريد يتجه الى هالاند. طب هل مانشستر سيتي هيفرط في هالاند؟ وهل ريال مدريد بالسهولة دي هيسيب كيليان امبابي؟ الموضوع كله هيبان في اخر يناير، لكن 15 يناير صعب. وهل مانشستر سيتي
هيقف يتفرج على ان موهبة زي هالاند تمشي من عنده؟ ما اعتقدش. طب باريس سان جيرمان موقفه ايه؟ باريس سان جيرمان اكيد عامل الخطة A والخطة B والخطة C، يعني هو هيوصل لانهي خطة فيهم هيدور. والله كيليان امبابي هيعملوا المحاولات لاخر نفس ويكمل، تمام، لان الظروف بتاعة التجديد ده غير الظروف بتاعة المرة اللي فاتت تماما. فالمرة دي الفرصة ما بين كيليان امبابي وباريس صعبة شوية، لكن ريال مدريد هنشوف ايه اللي هيحصل اخر الشهر. ده كان كلامنا عن الترند العالمي. نيجي لفقرة صح وغلط، واحنا عندنا حاجتين في صح وغلط هنتكلم عليهم سريعا. احمد فتوح وعمر كمال عبد الواحد هما الترند الميركاتو في مصر الاسبوع ده او الفترة اللي فاتت. فتوح نزل ستوري الاسبوع ده بتيشيرت نادي الزمالك، واضح انه الراجل في وساطة بتحصل، في كلام بيحصل ان فتوح يرجع تاني يلعب مع نادي الزمالك. واضح ان ممكن العقوبة يتم تخفيفها. الزمالك مش هاين عليه بالمعنى الادق انه يفرط في لاعب كبير زي فتوح. تفكير سليم. هل فتوح يقال سيناريوهات كتير، هل فتوح هينزل بيان ويعتذر للجمهور؟ وارد. هل الواسطة القوية او الوساطة القوية اللي ما بين النجوم نادي الزمالك القدامى او بعضا من لعيبة نادي الزمالك ان الموضوع يتحل وفتوح يرجع والزمالك يقول احنا قرصنا ودانه والموضوع خلص وخلاص كده احنا تمام؟ وارد. لكن مين في الموقف الافضل، الزمالك ولا فتوح؟ ده سؤال الناس بتسأله على السوشيال ميديا. اللي باين ان الزمالك. ليه؟ لان الزمالك كده كده ماشي وبيكسب ودنيته تمام. فتوح الخسران؟ خسران فتوح، لانه بالشكل ده هيبقى اختيار روي فيتوريا ليه للمشاركة في افريقيا صعب. يعني ان انا اجيب فتوح من بعيد وشاركه صعب. ما الناس تقولك ما اصله مش محمد صلاح مش محمد الشناوي، ده اللي الناس هتقوله، فضمه هيبقى صعب. فالفترة الجاية فتوح مضغوط عليه في حتة المنتخب افريقيا، والزمالك عايز اللاعب، فاعتقادي ان هي ممكن تتحل. طب لو ما اتحلتش يبقى كده فتوح مش مكمل مع نادي الزمالك، ويمكن هو عنده تارجت تاني بقى، ممكن يحترف او يكمل في فرقة جوه مصر. كل شيء وارد. فده ملف فتوح. ملف عمر كمال عبد الواحد. بصوا يا جماعة، انا ضد الناس اللي عمالة تقول له عمر انت لازم تلعب في نادي كذا، عمر انت لازم تروح كذا. هو كل واحد واضرب مصلحته. وفي مثل بيقولك انا مش هخاف على مصلحتك اكتر منك، انت ادرى بيها. ممكن تنصحه وتقوله ده صح ده غلط. الناس بتقوله يا عمر فرصتك في الزمالك افضل. في ناس بتقوله لا الاهلي والدنيا وانت كولر طالبك بالاسم. يناير هيحدد كتير. واضح وعلني ان النادي الاهلي بيتفاوض مع فيوتشر، وده اللي بيعترف بيه مسؤول الناديين، ان الاهلي وفيوتشر بيتفاوضوا على عمر كمال عبد الواحد. الزمالك واضح جدا ان موضوع القيد لغاية دلوقتي مش مخليه حاطط رجله جامد قوي، غير لما هيشوف هيتحل ويوصلوا لايه. يقال ان عمر كمال قال يا جماعة انا هاجي الاهلي وانا تمام بس العب اساسي. انا ما اعتقدش ان المعلومة دي صحيحة، واللي نشرها قال كلام مش صح لسببين. السبب الاول عمر عارف الاهلي في الموضوع ده. تاني حاجة كولر او النادي الاهلي يعني محسومة موضوع الصلاحيات الفنية بتبقى للمدير الفني. الاختيار صعب. ليه؟ لان عمر شايف ان الاهلي عنده 4 في مركزه، بس ناس تانية بتقول لا هو ممكن يلعب في اكتر من مركز، وممكن في نادي الزمالك هيبقى ضامن مكانه اساسي، هيلعب هيدي. النادي مفهوش نجوم كتير زي كل مرة، لان الزمالك اتوقف من فترات قيد، فهيبقى وجود عمر طفرة ليه وطفرة للنادي مع عودة الونش ومصطفى شلبي، مع الاستقرار اللي هيحصل، وممكن الزمالك يجيب كام صفقة الفريق يفوق فنلاقيه في اخر الموسم بيتوج ببطولات عادي. برضه سيناريو سليم وصح. فايه اللي هيحصل؟ يناير بقى هيورينا. هل عمر فعلا مخلص مع النادي الاهلي وخلاص؟ في ناس بتقول مخلص بس بدأ يتراجع، لكن هو كله كلام متداول على مواقع التواصل الاجتماعي. الصح فين؟
اللي هنشوفه في يناير عمر اهلاوي ولا زملكاوي؟ ده اللي هنشوفه، او ممكن يبقى فريق ثالث خالص. خلصت حلقتنا وكلامنا النهاردة عن الترند وعن الصفقات وعن كل وسائل التواصل الاجتماعي. بنتمنى طبعا قبل ما نختم التوفيق لنادي بيراميدز ونادي الزمالك ونادي فيوتشر في مواجهتهم الافريقية القادمة. مع السلامة، ان شاء الله نلتقي الاسبوع القادم، الى اللقاء.